هاي يا جماعه، معاكم هلا بركات مصممه ديكور فنادق وحفلات وعيد ميلاد. كنت وعداكم ان انا هعمل لكم كذا فكره للهالوين. دي الساحره للهالوين، تحفه وسهله، وممكن اطفالك كمان يعملوها لوحدهم، هم بيحبوا الحاجات دي جدا. زي ما انتي شايفه هعملها في الفيديو بمنتهى السهوله وشوفيها معايا. ما تنسيش ان انا بعمل كمان ديكور رومانسي وديكور خطوبه وبيبي شاور واعياد ميلاد وديكور فنادق. تابعي قناتي واعملي اشتراك للقناه ولايك للفيديو وتابعيني دايما، ويلا نبتدي مع بعض. Perfect.